عصرونية اليوم من وسط هاي الجبال الحلوة، بس عصرونية خفيفة، ماكو يمي مطاعم. بس خلص عاد هاي الصعدة ونكمل. صعود قوي، خليني اشوف اقدر بالصعود. ايه العصرونية اليوم من جبال سكران، ما ادري وادي سكران، المهم ماني بشومان. شوف الطبيعة الحلوة، راح يلاقيني نزول قوي ما اقدر اصور بيه. خلي اكمل عصرونية هنا. يلا بسم الله، بتأكد عادي. هذا بجيبي. نزول قوي. هذا الفيديو مال العصرونية مو ببالي ابدا، مو ببالي. اريد اكل فقلت خل اصور. خلينا نكمل العصرونية. هو قوي ونزول.